واحد الاستاذه على الصباح غادي تقصد الكوميساريه باش تبلغ بالاختفاء ديال الصديقه ديالها اللي حتى هي استاذه. ملي قالوا لها اشنو خاصك، لا قالت لهم الصديقه ديالي استاذه 3 ايام ما جاش المدرسه وتغيبت. صونيت ليها هي والزوج ديالها وما تيجاوبوش وما كاينينش حتى شي حاجه، والاختفاء ديالهم شوشني عليهم وخلعني عليهم، وجيت نبلغ بالاختفاء ديالهم. قال لها واخا لاله دابا نشوفوا شنو كاين في الامر. شنو السر ديال الاختفاء ديال هاد الاستاذه هي وهاد الاستاذ؟ شنو غادي يكون وقع لهم؟ القصة وقعت سنة 2010 بمدينة طنجة. في واحد الصباح واحد السيدة غتخسر ولايات الأمن بمدينة طنجة غادا تمشي ليها. دخلات استقبلوها، نعم لاله شنو خاصك؟ قالت لهم جيت نديكلاري بالصديقة ديالي. مالها شنو دارت الصديقة ديالك ياك ما كاين باس؟ قالت لهم لا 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 ما كاين باس الحمد لله بخير. غنديكلاري بالاختفاء ديالها 3 ايام ما جاتش. الصديقة ديالي أستاذة وحتى أنا أستاذة. راجلها صونيت ليه هي حتى واحد ما كيجاوب، و3 ايام ما جات وتشوشت عليها وجيت نبلغ بالاختفاء ديالها. قالوا لها غيكون تسافرات شي حاجه. قالت لهم لا ما يمكنش ما تسافرش وما تجيش للمدرسه لمده 3 ايام غادا تكون عندها شي حاجه. قالوا لها واخا دابا نشوفوا شنو نبداو التحقيقات ونشوفوا شنو كاين في الامر. ما دازش ايام كثيره، ربما ساعات قليله، حتى كيجي واحد الراجل كبير هو والزوجه ديالو غيجيو نفس الكوميساريه باش يبلغوا بحاله اختفاء. مرحبا سيدي، مرحبا لاله، شنو حب الخاطر؟ اودي قال لي راه بنتي راه 3 ايام هادي وحنا كنصونيو ليها وما كتجاوبش لا هي لا راجلها. وصونينا لبنتهم عندهم، حيت عندهم بنيه. الاستاذه عندها بنيه هي وراجلها كتقرا في لافاك. صونينا ليها هضرنا معاها ما قالت لنا ما عرفوش فين مشاو، حتى هي مخلوعه عليهم ما عرفتهمش فين مشاو. واش مشيتوا دقيتوا عليها؟ مشيتوا للدار شفتوا؟ سيدي راه حنا مشينا دقينا ما جاوبنا حتى شي واحد وحنا نجيو نديكلاريو. هنا البوليس غادي يشك في الامر. واخا سيدي مرحبا، حنا غادي نمشيو نشوفوا شنو كاين في الامر. غادي يمشيو الخوت غيمشيو للدار فين كيسكن هاد الاستاذه هي وراجلها. مشاو سولوا لتحت، كاري عنده موبل لتحت، كاري كراج فورماسيان وكراج كيخلي فيه الطوموبيل. مشاو سولوا السيد اللي في الفورماسيان امتى اخر مره شفتي فلان هو ومراته؟ راه دابا شي 3 ايام كيقولوا لنا راه مختفين. قال لهم حتى هما راه شي 4 ايام بحال هكا باش شفتو اخر مره. هنا البوليس غادي يطلعوا الخوت باش يشوفوا شنو كاين في الدار. كيدقوا ما كيجاوبهم حتى شي واحد. ملي ما جاوبهم حتى شي واحد بقى عندهم حل واحد، انهم يفرقعوا الباب باش يشوفوا اشنو كاين. ملي كيضربوا الخوت الباب قاصح، الباب ما بغاش يتفرقع. يعني كيكتشفوا وعرفوا بان كاين من الداخل شي حد اساد بالزكروم. او كيفاش سدين بالزكروم؟ هنا عارفوا شي حاجه ماشي حتى اللي غيبقاو يضربوا حتى غيفرقعوا الباب وغيدخلوا يشوفوا اشنو كاين. غادي يمشيو الخوت كيدوروا كيقلبوا الكوزينه الصاله هذه، كيدخلوا لبيت الناس كتكون تماك المفاجاه الصادمه. الاستاذه اللي هي الزوجه كانت ملقات على السرير مضروبه آلة حاده على راسها، وفي واحد الحاله يرتليها قلبوها لقاوها بانها متوفيه ميته. قلبوا مزيان كاينه غير الاستاذه ميته في الدار. او كيفاش؟ والاستاذ راجلها فين مشى؟ هذا هو السؤال الخوت اللي غيخليكم حتى نتوما حايرين. استاذ راجلها فين مشى؟ البوليس هنا الخوت كيستغرب هذا اللي دخل منين دخل وكيفاش خرج، حيت الباب كان مسدود لداخل بالزكروم. الاستاذ فين مشى؟ هذا هو اللي غنعرفوه حاليا. بقاو البوليس متبعين الاثار خارجين من الدار طالعين السطح، كيبان لهم قطرات ديال الدماء، كيتموا غاديين طالعين حتى كيوصلوا للسطح لحدا واحد البيت كاين في السطح. كيحلوه كيلقاو الاستاذ مليوح تماك واحد الحاله اللي خايبه، وبين فيه كان كيقاوم كيتضارب مع شي واحد اللي تعدى عليه ديال بصح. الاستاذه كانت فيها غير ضربه واحده بآلة حاده، اما الاستاذ كانوا فيه عده ضربات في الصدر في راسه في المجهد. المهم كان ميت. هزوهم الخوت داوهم للمشرحه، بلغوا العائلات ديالهم، البنت ديالهم بلغوها اللي طاحت في غيبوبه لمده ليومين. ملي فاقت غيسولوا واش عندهم شي اعداء واش عندهم شي حاجه، قالت لهم لا الله عمرها دار
بابا وماما ما كيديروش الشر مع حتى شي واحد. هنا البوليس كيبدا لونكيت ديالهم من عند الجيران، كيسولوا الجيران كلشي كيشكرهم، الا واحد الواحد اللي نقص قال لهم راه كانت عندهم واحد الخدامه، هذا ممكن يجيب لهم راس الخير. مشاو الخوت كيسولوا لعند على هاد الخدامه، وصلوا ليها قالوا لها واش انت فلانه خدامه عند الاستاذه وهي وراجلها؟ قالت لهم راه كنمشي عندهم غير يومين في السيمانه، ناس العمر دار وقع عليهم حتى هي تاسفت الموت ديالهم. من بعد التحقيقات كيتاكدوا من هذه الخدامه ما غتكون من موراها حتى شي حاجه. بقى عندهم راس خيط واحد اللي ممكن يجيب لهم اللي صفاها الاستاذ وصفاها الراجل. وهنا كيبقى ديما داك السؤال الخوت، تذكروا من الداخل كيفاش خرج وكيفاش دخل. هنا الخوت غادي نمشيو البصمات غيخرجوا النتائج ديالهم اللي كانوا صادمين. في الدار ما كاين حتى شي بصمه غير ديال الاستاذه وراجلها، يعني القاتل قاتل محترف، ما خلاش البصمات ديالو نهائيا. هنا ما بقى عندهم حتى شي خير، وبقاو الخوت تحقيقات لمده سنه حتى سنه 2011. كيف ما كيقولوا الروح عزيزه عند الله. واحد النهار واحد السيده شفرها واحد الجوج فوق الموطور بمدينه طنجه، كانوا الصقور دايزين تبعوهم شدوهم داوهم. المهم التحقيقات داروا فيهم، خداو لهم داكشي اللي كانوا شافرين السيده، رجعوه السيده وينقص واحد فيهم من بعد التحقيقات ويقول لهم وحنا شديتونا بجوج سيروا عند فلان اكس تشالت ديالهم اللي ما كانش معاهم فوق الموطور. قال لي راه هو اللي داير، هو معانا وتا خصكم تجيبوه. شكون هاد فلان؟ ورينا العنوان ديالو فين، وراهم العنوان ديالو، مشاو ليه شدوه جابوه. قالوا لي راه فلان هو فلان، اعترفوا عليك وقالوا لنا راك انت معاهم اللي كيسرقوها كيجيبوها لك وكتمشيو تصرفوها وكتبيعوها كامله. هاد فلان اكس اللي جابوه غادي نكر بتاتا، قال لهم انا ما كنعرفش هاد الجوج. بقى كينكر ما بغاش يعترف نهائيا. وهنا غينقز هذاك الدري اللي اعترف عليه الخوت وغيقول واحد الحاجه اللي كانت صادمه ديال بصح. كيف ما كنقولوا الروح عزيزه عند الله. وغيقول لهم واش عرفتوا ديك القضيه ديال الاستاذه هي وراجلها اللي لقيتهم مقتولين، وراه فلان هو اللي عمر لي راسي وهو اللي صفاها لهم. كان بغى ياخذ شي فراخ وراه هو جارهم، وسيروا سولوا عليه وغتاكدوا مزيان. قال لي راه الاستاذ عنده شي فراخ غاليين في السطح ديالو، يلا نشفروهم ونمشيو ندبروا على راسنا وندبروا على عمر ونبيعوهم. طلب من عندي السلوم، جبت ليه السلوم باش نقز من سطح لسطح، ودخل عندهم وشفر الفراخ وصفاها ليهم. البوليس كيستغربوا لهذا الامر وغادي يمشيو عند اكس اللي اعترف عليه صاحبه. انا الخوت سميتو باكس، ما بغيتش نقول الاسامي الحقيقيه. مشاو عنده قالوا لي راه صاحبك قال لنا انت هو اللي صفتي الاستاذه وراجلها. من بعد انكار طويل غادي يعترف، من بعد ضغط طويل غادي يعترف وغيقول لهم انا اللي صفيتها لهم وانا ما كنتش باغي نصفيها لهم. طلبت السلوم من عند صاحبي باش دزت من سطح لسطح. يلا وصلت للسطح بالي شي حد غادي طالع، عرفتو غادي يعيق بيا، مشيت تخبيت في واحد البيت. قال لهم الاستاذ دخل طل على السطح كيبان ليه السلوم، وهنا عرفتو عاق بيا، بدا كيقلب، نط غفلتو، شاديت انا وياه مع ضربني بكروشي هنا كنزل عليه بآلة حاده وبقيت كنعطيه فين ما جات حتى مات. وصفيتها ليه وخبيته في السطح في هذاك البيت ديال السطح. بانت لي مراتو حتى هي في القضيه اللي ساهله وغنصفيها لها دغيا. هبط عندها صفيتها لها، هزيت داب التليفونات ومشيت وهزيت الفراخ ومشيت. وهذه هي نهايه القصه الخوت. وشوفوا الغباء، بسبب فراخ، بسبب الفقر، بنادم ما قادش يخدم، صفاها لجوج ديال الرواح وغيخرج على حياته وغادي يتحكم بالمؤبد. وخون اللي عطاه السلوم وعارف بالجريمه غيتحكم ب 20 عام، والثالث اللي كان معاهم غادي يتحاكم غير على السرقه. بنادم الخوت يحضر عقله. وشوفوا على والو، خرج على جوج ديال الناس وبنتهم تيتمت وخرج على حياته بشا مؤبد. وهذه هي نهايه القصه. كنتمنى اللي وصلت انا يتابونا ويخلي لي كومونتير، لايك، تهلاو لي في راسكم. الى فيديو قادم ان شاء الله.